لا داكوغ. يلا انتبهوا معايا. كنت باغي صراحه تكونوا خدمتوا التمرين باش هادشي اللي كنشرحو يكون مفهوم، ولكن ما عندنا ما نديرو. دي دو اف بغينا نحددو المجموعه التعريف ديال الداله. غادي ندير طبعا x تنتمي الى r tel que le dénominateur اللي هو 2 moins x différent de 0، 2 moins x différent de 0 اللي هي x appartient à r tel que x différent de 2 اللي هي r محرومة من جوج، وهذه بالمجالات غتعطينا هي moins l'infini de union de plus l'infini. Deuxième question. اللي ما فهمش شي حاجة يقولها ليا. Dresse le tableau de variation de f sur d de f. Alors هنايا شنو غادي ندير؟ On a f de x égale 2x ولا قبل soit x soit x appartient à df. On a f de x égale 2x moins 5 sur 2 moins x. يلا شوفوا معايا دابا فين غادي نمشيو. هاي القاعدة اللي غنخدمو بها. إذا دابا عندي لا فونكسيون جي خصني نكتبها على شكل، طبعا سي اون فونكسيون هوموغرافيك، خصني نكتبها سو لا فورم a plus b sur x moins alpha. داكوغ. و لي بروبريتي اللي عندي على هاد لا فونكسيون هوموغرافيك، دابور سي جي هي hyperbole de centre oméga d'abscisse alpha et d'ordonnée a et d'asymptote x égale à alpha et y égale à a. Variation de g. Pour déterminer la variation de g, il suffit de voir le signe de b. Si b est positif, alors la fonction elle est décroissante, décroissante. Si b est négatif, la fonction est croissante, croissante. Donc هادشي اللي غادي نحتاجو في الحالة تاعنا دابا. خصنا دابا نكتب لا فونكسيون تاعي سو لا فورم a plus b sur x moins alpha ونشوف b واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. نرجعو ليكزارسيس ديالنا. égal. طبعا باش نكتب هادشي سو لا فورم a plus b a plus b sur x moins alpha، خصني هاد المقام هذا اللي هو 2 ناقص x خصني نشوف كيفاش نخرجو حتى في البسط. اذا اللي غادي ندير لا بروميير دي شوز هو غادي نقلب لو سين، يعني غادي نضرب الفوق والتحت في ناقص، غتبقى لي ناقص 2 x ناقص 5. علاش؟ باش نتهنى على ديك x ناقص الفا. طبعا الا ضربت البسط والمقام في ناقص راه ما كيتبدل والو. اذا بتعطيني شحال هي ناقص 2 x ناقص 5 على ناقص 2 زائد x اللي هي شحال؟ اللي هي ناقص 2 x ناقص زائد 5 بليتو هنا زائد 5 مقسومة على x ناقص 2. داكور. دابا x ناقص الفا هي حيدها عليا. اشنو هي الفا في هذه الحالة؟ هي هاد 2 طبعا. هذه هي الفا. اذا هذه هي x ناقص الفا. دابا نحاول نخرج او بي اللي كنقلبوا عليهم ايكال. طبعا عندي لتحت x ناقص 2 كيفاش ممكن نقاد x ناقص 2 حتى الفوق؟ اذا اللي غادي ندير هو ناقص 2 x غنفتح لي بارونتيز ندير ناقص 2 اللي كنقلب عليها زائد 2 باش نكون ما زدت ما نقصت ولا ما بدلت والو، داكشي اللي زدتو نقصت قدو سور x موان 2. نورمالمون هاد لاستيوس هذا هو اللي كنت نقلب داكشي اش كنت باغي تكونوا خادمين التمارين، حيت كيهمني هذا تعلموا ليه. تيهمني تعلم كيفاش تكتب لا فونكسيون ديالك سو لا فورم a plus b sur x moins alpha، حيت هذا في الاخر هي الصعوبه كاع اللي عندنا في هاد ليكزارسيس كاملهم. سينون داكشي الاخر كنكون غير حافظ القاعده، كنكون عارف واش بي بوزيتيف ولا بي نيجاتيف ولا ا بوزيتيف ولا ما نعرف شنو لي اسامبتوت لو سونتر دو سيميتري او بيان اتسيتيرا. المهم ندوزو ايكال
هادشي غادي نشرو تبقى ليا ناقص جوج فوا إكس موان دو بلوس ناقص جوج فوا جوج بلوس 5 sur x moins 2. Alors شنو درت هنا؟ هاد موان 2 هاد موان 2 ضربتها في هذا اللي هو x موان 2 خليته كامل من بعد ضربتها في هذا اللي هو 2. احنا غنشوفو دابا علاش ايكال. دابا نقدر نفرق هاد المقام على هادو بجوج، بقى ليا ناقص جوج x moins 2 sur x moins 2 بلوس، ودابا نحسب داكشي اللي بقى. غاد بقى ليا ناقص جوج في جوج هي ناقص 4 زائد 5 sur x moins 2. طبعا هنا شنو غادي ندير؟ عندي x moins 2 الفوق والتحت غتمشي. شحال غادي بقى ليا؟ موان 2 بلوس ناقص 4 زائد 5 هي شحال؟ هي 1 sur x moins 2. الوغ ناقص جوج هي أ، واحد هي بي، وجوج هي ألفا. دابا نكملو لا كيسيون ديالنا. قلنا dresser le tableau de variation de f. Alors qu'est-ce qu'on sait? On a, ou bien avant, posons A غادي تكون هي موان 2، B هي 1 et alpha هي 2. Puisque B égale à 1 est supérieur strictement à 0, donc le tableau de variation de f est le suivant. ونرسمو الطابلو ديالنا. الطابلو تاعنا غادي يكون طبعا n'est pas défini في جوج. إذن هنايا x moins l'infini plus l'infini et 2. هنا غادي ندير جوج خطوطة حيت ما معرفش أنا. هنايا var de f. Alors شنو عندي؟ عندي قلنا b positif، donc كي غيكون décroissante. هذا هو لو طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون f. On passe. Dresser au tableau de variation, d'abord on va construire la courbe f dans un repère orthonormé. Alors on dit la construction. Il y a التمثيل المبياني. Quatre ou bien 3. Construction de CF. Alors pour construire CF, d'abord on prend un repère orthonormé. طبعا نقدروا ما ناخذوش نورمي، نقدروا ناخذوه فقط متعامد. الوغ غناخدو كلكو نقسمو هادشي، واحد جوج ناقص واحد ناقص جوج. طبعا هذا هو واحد زيرو واحد جوج اتسيتيرا. الوغ عندي لا فونكسيون ديالي اف دو اكس ايكال، نقدرو نخدمو اما بلا فورم اللي عندي الفوق اما بهاد الاخرى. نخدم انا بالاولى
Il y a 2x moins 5 sur 2 moins x. 2x moins 5 sur 2 moins x. طبعا قلنا عندي a، شوفوا معايا هذا الشيء هذا، عندي a هي ناقص جوج، بي هي واحد، الفا هي جوج. هادشي شنو كيعطيني؟ كيعطيني ان عندي دوز اسامبتوت. الاسامبتوت الاولى هي x ايكال 2. اللي بغى يقول لي علاش، راه كاين عندنا في القاعده x ايكال الفا هي لاسامبتوت الاولى، هي نديرها اونفير. لاسامبتوت الثانيه هي y ايكال a. y ايكال a ها هي، وعندي لو بوين اللي هو لو بوين دانترسيكسيون ديال هاد لي دو هو هذا سي ان سونتر دو سيميتري. هانتوما نعاود نرجع للقاعده. اذا نتوما شوفوا معايا، قلنا سي جي est une hyperbole de centre oméga alpha a. اشنا هي الفا في الحاله تاعنا هي جوج، واشنا هي هي ناقص جوج. اذا سامبتوت x ايكال الفا، اشنا هي سامبتوت x ايكال الفا؟ ملي كيكون عندي x كيساوي عدد، alors on parle d'une droite مالها la droite كي غتكون horizontale ولا verticale؟ x ايكال الفا غتكون verticale، و y ايكال a اللي هو y تساوي عدد تكون دغوات اوريزونتال. x كتساوي عدد مستقيم عمودي، y تساوي عدد كيعطينا مستقيم افقي، وهادو هما اللي كيكونوا لي زاسامبتوت اللي هما المقاربات. نرجعوا ثاني للغراف ديالنا. الوغ نديرو قلنا كيلكو زيماج. ناخدو مثلا ليماج ديال 3 f de 3 هي شحال؟ هي 2 fois 3 moins 5 sur 2 moins 3 اللي هي شحال؟ اللي هي 6 moins 5 sur moins 1 اللي هي 1 sur moins 1 اللي هي moins 1. Alors le premier point on va 3 moins 1. عاوتاني ندوزو مثلا ل 4. ليماج دو 4 غنحسبها ديريكت غتعطينا 8. 8 ناقص 5 هي 3. 3 على ناقص 2 اللي هي ناقص 3 على 2. عاوتاني ندوزو ليماج دو 5 غتعطينا هي 10 هي 5. 5 على ناقص 3 هي ناقص 5 على 3. نجيو مثلا ليماج دو 6 غتعطينا 12. 12 moins 5 c'est 7. alors c'est moins 7 sur moins 7 sur combien? C'est moins 7 sur 2 moins 6 c'est 4. donc moins 7 sur 4 etc. وعاوتاني غادي ناخدو اعداد اللي هي بين 2 و 3. 3 جات هنا. دابا يلاه شفنا 3 شفنا 4 شفنا 5 وشفنا 6. دابا نمشيو بين 2 و 3. بين 2 و 3 ناخدو مثلا 2 ونص f2 5 sur 2. 5 sur 2 هي 2 ونص. alors 2 في 5 على 2 هي 5 دونك هي 0. عاوتاني ناخدو f de 5 sur 4. 5 sur 4 شحال غتعطينا؟ لا ما غاديش نديرو 5 sur 4. نديرو بين 2 نديرو 2,25. alors c'est 10 sur 4. non 10 sur 4 هي ديجا شفناها هي 2,5. لو بغينا 2,25 هي شحال؟ هي 9 sur 4.
Alors, l'image de 9 sur 4, il y a 2, il y a 9 sur 2. 9 sur 2, شنو غتعطينا؟ نحسبو هادي فيها الحساب. 9 sur 2 moins 10 sur 2 sur 2 moins, non, 2 sur 8 moins 9 sur 4. Alors, il y a moins 1 sur 2 sur moins 1 sur 4. Il y a moins 1 sur 2 fois moins 1 sur 4. Moins 1 sur 2. Donc, c'est 2. Très bien, c'est 2. Alors, ندوزو دابا نمثلو هاد النقط. وطبعا هادشي كله راه عندي متماثل بالنسبه لهاد لو بوان. يعني يسوفي نبين نلقادو اللي على اليمين باش نلقى الاخرين اللي قدامهم. لو بروميير بوان سي 3 moins 1. Alors, le deuxième point, l'image de 4, c'est moins 3 sur 2. Il y a moins 1 demi. L'image de 5, c'est 4. L'image de 5, il y a moins 5 sur 3. Moins 5 sur 3, il y a moins 1,66. L'image de 6, il y a moins 7 sur 4. Moins 7 sur 4, il y a combien? Il y a moins 1,80 quelque chose. Donc, j'ai تقريبا هنا. المهم مسألة تقريبية وصافي. دابا ندوزو l'image de 5 sur 2. L'image de 5 sur 2, alors c'est l'image de 2,5. عطاتنا هي 0. ها هي. L'image de 9 sur 4, il y a 2,25. جات هنا 2,25. Alors l'image تاعها هي 2. جات هنا. etc. بارك عنا غير هذا. طبعا هادو بحالهم غادي يكونوا في الجهه الاخرى. علاش؟ حيت متماثلين بالنسبه للاوميغا. داكوغ. الوغ نصل بخط بين هذا الشيء كامل. طبعا خط منحني. هذا هو السي اف. وطبعا دابا باش تنرسم ثاني في الجهه الاخرى شنو غادي ندير؟ غادي ندير المماثل تاع هذا. اللي غادي ندير انا هو غادي نهز هذاني تنعاود ندوبليكي. سمحونا على هذا العطب التقني. بلوكاتنا السبوره لو غنعاودو نرسموها عادي. بغينا نمشيو لو بروميي بوين اللي هو هذا 3 مقابل تاعو. ها هو هاد لو بوين مقابل ها هو وهكذا. نمشي معهم وحده بوحده. من بعد ندير اذا هذا هو الجراف ديالي. جيسبيري كنت تفهم. الا كان شي سؤال قولوا لي. ندوزو لا كيسيون سويفونت. لا كيسيون سويفونت قال لي on considère la fonction g définie par 2 racine de la valeur absolue de x moins 5 sur 2 moins la valeur absolue de x.
déterminer 2 de G, l'ensemble de définitions, étudier la parité, en déduire le tableau de variation de G, construire la courbe de G dans un repère, ou bien dans le même repère, alors en 2 ans. غادي نديرو النمرة ديال السؤال ديالنا اللي هو 4e question. On a G de X égale ندير la fonction تاعنا هي شحال هي 2 valeur absolue de X moins 5 sur 2 moins la valeur absolue de X. Alors D de G égale X appartient à R tel que le dénominateur différent de 0. Alors 2 moins la valeur absolue de X différent de 0 égale X appartient à R tel que la valeur absolue de X différente de 2. Alors باش تكون la valeur absolue de X différente de 2 شنو خص يكون عندي؟ خص يكون عندي X باش هما الأعداد اللي la valeur absolue تاعهم هي جوج وناقص جوج، بمعنى خصني لو دومين دو ديفينيسيون تاعي غيكون هو R محرومة من موان 2 et 2. بالمجالات غادي يعطيني هو موان لانفيني موان 2 union moins 2 2 union 2 plus l'infini. Alors هذا هو لو دومين دو ديفينيسيون. دابا نديتيرمينيو لو طابلو دو فارياسيون. قلنا déduire معناه طبعا لا باريتي دابا لا باريتي. Alors pour étudier la parité, soit X appartient à D de G. On a la première des choses, on dit D de G malo, il est symétrique par rapport à 0. علاش نجيو نرسمو هنا دغيا لا droite واخا هادشي نورمالمون راه تجاوزناه، ولكن افترض انه كاين فيكم اللي ما تعرفليش حيت ما تتراجعوش، ولا ما تتراجعوش راه دابا غير تنخويو المعلقه العا وصافي. انا تندير بحال كنقريكم نتوما كديروا بحال تتفهموا. ايوا ولكن ما عندنا ما نديرو، نصبروا دابا شويه على الله، تجمعوا راسكم من بعد. 0 moins 2 2 plus l'infini moins l'infini. إلا جينا نمثلو هادشي هذا غادي نلقاو بلي إكس كتاخد هادشي كلو إلا جوج وإلا ناقص جوج. وطبعا هادشي هذا اللي سيميتريك بارابور أ زيرو. داكشي اللي كاين هنا كاين بحالو هاد الجهة الأخرى. دونك الشرط الأول محقق. ندوزو للشرط الثاني. الشرط الثاني اللي هو خصني نحسب جي دو موان إكس. ألوغ جي دو موان إكس هي شحال؟ هي 2 racine la valeur absolue de moins x moins 5 sur 2 moins la valeur absolue de x. طبعا la valeur absolue de moins x مع la valeur absolue de x متساويين، إذا بتعطينا هي جوج valeur absolue de x moins 5 sur 2 moins la valeur absolue de x اللي هي g de x. Donc g est une fonction مالها paire. دابا ملي عندي la fonction elle est paire, on déduit le tableau de variation. Qu'est-ce qu'on peut remarquer? Sur l'intervalle هذا نسميوه I. Sur l'intervalle I اللي هو قلنا غنسميوه من 0 حتى لجوج union جوج حتى لبليس لانفيني، on a G égale à F. في هاد الانترفال شنو كنلاحظ بلي X il est toujours positif و la valeur absolue de X غادي تكون هي نفسها X. هيا نديرها entre parenthèses باش تفهموا. G de X هي شحال؟ هي 2 valeur absolue de X moins 5 sur 2 moins
valeur absolue de x. انا عندي x كي داير سي ان نومبر بوزيتيف. علاش؟ حيت كاين هنا دونك لا valeur absolue تاعها غتكون هي نفسو. دونك هي 2x moins 5 sur 2 moins x. واش هي هادي؟ هي f de x. D'accord? Ou bien sûr متساويين حتى في les intervalles. عندي f défini sur i و gt est défini sur i. Donc كاينه l'égalité متساويين. وإلا كانت l'égalité ça veut dire quoi? Ça veut dire que عندهم طبعا نفس الفارياسيون عندهم نفس الجراف ولكن فين؟ فقط في اي. اذا رجعنا دابا لهادشي اللي رسمنا فين هو اي؟ اي هو هادشي ها هو ديال الاولى. اي هو من 0 حتى ل 2 ومن 2 حتى ل بليس لانفيني. هذا هو اي. داكوغ. ولكن هذا قلنا هو اي. عندي الداله ديالي راه كتساوي الداله جي غادي تساوي الداله اف. معناه لي غراف غادي يكونوا منطبقين. معناه الغراف تاع جي في هذا المجال اي غادي يكون هو شنو؟ غادي يكون هو هذا ونفس الغراف اللي بالاحمر في هذا المجال وهنا لتحت. ما عرفتش بان لكم شنو درت ولا لا. عندي هادشي هذا وعندي هادشي هذا. هادو كلهم غادي يكون غراف تاع الجي. الوغ ندوزو دابا للطابلو دو فارياسيون. طابلو دو فارياسيون غادي نستعن بالطابلو الاول. انا قلنا عندي دابا لا فونكسيون جي متساويه مع لا فونكسيون اف وانا عندي الطابلو دو فارياسيون ديال اف كي داير. x moins l'infini 2 plus l'infini هذه هي اف. اف كي لقيناها ديكرواسونت 0 جات هنا. معناها عندي لا فونكسيون من 0 حتى ل 2 ديكرواسونت ومن 2 حتى بليس لانفيني حتى ديكرواسونت. دابا كنتكلف على اف. اجي دابا نرسم وقلنا اف مع جي متساويين في هذا المجال اللي هو من 0 حتى بليس لانفيني. نرسمو دابا طابلو اخر باش تفهموني شنو تندير. دابا حيت متساويين فراه عندي لي فارياسيون ديال جي من 0 للفوق. الوغ هادي هي اكس. انايا غادي ندير موان لانفيني. انايا غادي ندير 0 نفرق بزيرو بليس لانفيني. انا غادي ندير جوج. انا غادي ندير موان دو. طبعا عندي لا فونكسيون تاعي ني با ديفيني في جوج ني با ديفيني في موان جوج. يلا شوف معايا دابا شنو غادي يطرا. انايا دابا غادي ندير لي فارياسيون دو اف من 0 حتى بليس لانفيني. عندي طبعا 0 من 0 بليس لانفيني لا فونكسيون كي دايره elle est décroissante. من 2 plus l'infini la fonction qui est là est décroissante. عندي la fonction g اللي انا خدام عليها elle est paire. معناها elle est symétrique par rapport l'axe des ordonnées. وشنو كنعرف على la parité؟ الا كانت la fonction paire est décroissante في l'intervalle i alors elle va être décroissante في l'intervalle i alors elle va être croissante في l'intervalle symétrique i par rapport au 0. C'est quoi l'intervalle symétrique? Le 0 plus 0,2 c'est moins 2 0. إلا كانت هنا décroissante هنا غادي تكون croissante والعكس تاني. هنا تاني غادي تكون décroissante دونك هنا غادي تكون croissante. var. دونك هذا هو لو طابلو دو فارياسيون ديال الدالة تاعنا. الوغ ندوزو دابا ندوزو لآخر سؤال. شنو قالنا فيه؟ قالنا
قلنا نرسموا لو غراف construire la courbe de G dans le même repère. alors شنو قلنا على لا كورب ديالنا؟ نختار شي لون اللي يكون باين مزيان، نديرو هذا، ندير الليموني. قلنا لا كورب تاعنا منطبقه مع لا كورب اللي بالاحمر، ها هي أنا. هذه هي السي، هذه هي السي جي، وفي نفس الوقت منطبقه حتى من 0 حتى ل 2. دابا شنو بقى ليا؟ بقى ليا فقط ندير المماثل تاع هادشي اللي بلورونج نديرو في الجهه الاخرى بارابور لاكس دي زوردوني. شنو غادي يعطيني؟ كلك شوز كوم سا. طبعا هنايا هاد الجوج غادي يكون تاني هنايا موان 2. كنزرب دابا حيت اللايف قرب يسالي وبغيت نجيبو مع الخدمه تاع اللايف، ولكن اللي ما فهمش راه غادي نعاود ندير لايف اخر ماشي مشكل. دابا غير باش يبقى الفيديو مجموع. دونك الكراف الاول غادي يكون هكا، وعطيني ديما بارابور لاكس دي زوردوني. ندير تاني المماثل تاع هذا غادي يعطينا كلك شوز كوم سا. وهادشي هو سي جي. بين السي جي كما قلنا غادي يكون هو هذا الطريف هذا بالاضافه لهذا لهذا. واللي بغيتكم تلاحظوا هو اننا راه مثلنا انطلاقا فقط من هذا الشيء هذا، هاو تندور عليه، مثلنا انطلاقا من هذا الشيء. علاش؟ حيت عندي لا فونكسيون تاعي جي اي بير، دونك إلي سيميتريك بارابور لهاد لاكس اللي هو لاكس دي زوردوني. اللي درت هنا كدار بحالها في الجهه الاخرى، اللي درت هنا غدار بحالها في الجهه الاخرى. غلطنا الشكل، ولكن بغيتكم باش تضبطوا هاد المساله هادي. اللايف هو غادي يسالي دابا، وغادي نعاود نحل لايف اخر باش اللي عنده شي سؤال. داكوغ؟